تتصاعد الدعوات الشعبية بإعادة فتح الطريق الدولية بين كركوك وأربيل وإصلاح الجسر الهندي الرابط بين المحافظتين الذي دمر خلال العمليات العسكرية التي أعقبت عملية فرض القانون في كركوك قبل 8 أشهر. 8 أشهر مرت على قطع الطريق الدولي بين أربيل وكركوك بعد عمليات عسكرية انتهت بتفجير الجسر الهندي كما يسميه السكان المحليون. الجسر الواقع على نهر الزاب حول طريق دقائق إلى ساعات ناهيك عن الحوادث. والله احنا كمواطنين أصبحنا في أمر حيرة، ما نعرف الطريق شو ينفتح، والطريق مقطوع ما بين المحافظتين، والطريق اللي نسلكه نوصل الى اربيل تقريبا 3 ساعات طريق نمشي الى نصل الى اربيل، وهذا الطرق اللي نمشي بها المواطنين غير مؤهله بصراحه، هي طرق قديمه. المصادر مكتوبه هي ناحيه تربط ما بين جنوب ووسط العراق مع شمال العراق، يعني مو بس محافظتين. حتى كوبري على بين كركوك واربيل المتأذي الوحيد، محلاتنا كلها انسدت، شغل مضى، شبابنا كلها هاجروا من وراء هاي الطريق، الناس على الطالبه طالع قاعدين، محلات ايجار ما يقدر يدفعون. وراء هاي هو شنو؟ هو جسر وخلي يصلحونه، طريق خلي يفتحونه، شنو؟ يعني كل اتفاقيات كل شيء صارت فقط على هاي الطريق. فتح الطريق الدولي عاد إلى الواجهة بعد تسريبات بموافقة القائد العام للقوات المسلحة، لكن الواقع يختلف تماما، فجسري ألتون كوبري اللذان أنشئا سنة 1936 لن يصمدا، وكل هذه المركبات وركود حركة التجارة والزراعة أنهكت الأهالي. الطريق حيل أثر على ناحيتنا، ناحية ألتون كوبري وبين محافظتين أربيل والكركوك، أثر على الحركة الزراعية والتجارية، وحتى شو اسمه يوجد هنا بالكوبري كليتين الكتاب وكلية الإمام الأعظم، الطلاب من الصعب يوصلون لناحيتنا. طريق بعيد وطسات وهوسات وتريلات على الطريق، شوي بيئذية يعني بيئذية. زين الطريق القديم إذا انفتح؟ والله كل الزين إذا انفتح إن شاء الله. المواطن البسيط يدفع ثمن خلافات سياسية، فكم من مزارع وطالب وسائق مركبة ينتظر رفع الساتر الترابي لينطلق من جديد. طريق دولي قطع منذ عمليات فرض القانون في المحافظة ليتحول إلى طرق فرعية وعرة يستغرق المرور بها ساعات عدة. لقناة الفلوجة محمد الصالح، كركوك.